السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو بلوغ بلارافيل في جي اس. في الجزء السابق زدنا الفورم ديالنا، قلنا المودال ديال لاجو. فغادي قبل ما نكملو يعني لاجو خصنا بعدا نزيدو الفونكسيون اللي هي ستور. عندي شو، عندي كداكشي ايديت ابديت. فين هي الفونكسيون ستور؟ فهنايا بعدا خصني نزيد الكود ديال لاجو. فاول حاجه غادي تجيني واحد التصويره، فخصني نعطيها واحد السميه. غنديكلاري واحد الفاريابل نسميها نيم وغنتيستي. غنقول اف ريكويست الا كانت الريكويست اللي جايه فيها الفايل اللي سميتو ايماج، حيت حنا راه ديجا هنايا في الفورم راه عطينا الفيشي اللي هو فايل، الانبوت اللي هي فايل عطيناها السميه اللي هي ايماج. هنا كنتيستيو عليها واش جاتنا ليماج او لا. الا كانت عندنا ليماج غادي نزيدو السميه ديالها، غنديرو غير السميه ديالها، غنعطيو تايم وغادي نكونكاتينيوه مع البوان وغادي نكونكاتينيوه مع ليكستونسيون ديال ليماج. ليكستونسيون غنريكوبيرو ريكويست السميه ديال لو شون اللي هي ايميج. كاين واحد فونكسيون في لارافيل سميتها get client original extension. من بعد داك الريكويست image غادي نصيفط ليماج للدوسي. فعند الدوسي اللي هو فغادي نحط الدوسي غادي يكون في بابليك سواء كان ولا ما كانش، فهو غادي يتزاد اوتوماتيكيا. يعني الدوسي اللي غنسميه ايماج وغادي نعطيلو السميه ديال ليماج. فكنخدم بالفونكسيون موف اللي كتصيفط ليماج للدوسي اللي بغيت. خصني ايضا نحدد اليورال ديال ليماج. فباش نحدد اليورال ديال ليماج خصني اول حاجه نريكوبيري اليورال، حيت حنا كيف قلت لك ليماج غادي تكون عندي انا هنايا. خصني نريكوبيري هاد اليورال حيت ليماج غادي تكون عندي في بابليك، والدوسي اللي سميتو ايماج سلاش هكدا ايميج دوسي هكدا وعاد السميه ديال ليماج. فانا خصني نريكوبيري هاد الدوسي هذا، خصني نريكوبيريه هاد اليورال هذا خصني نريكوبيريه. وباش نريكوبيريه غادي نخدم بواحد الفونكسيون اللي سميتها اكسبلود. كنريكوبيري اليورال كنقول اكسبلود هكدا اكسبلود. هاد اكسبلود هادي كنقول غادي نفرقهم بالسلاش حيت اليورال فيه اول وحده هي السلاش، فغادي نقسمو بالسلاش باش نريكوبيري غير هاد لابارتي هادي. وهاديك لابارتي فين كاينه؟ حيت هو اليورال كيكون على شكل الراي، فهاداك البارتي كاينه في الاندكس اللي هو 0. باش نريكوبيريو اليورال فكنريكوبيري بهاد الفونكسيون. فعندي يورال ومن بعد كارنت، فالكارنت كنريكوبيري اليورال. الا درتي هاد الفونكسيون هادي بغيتي تافيشي غادي يعطيك هاد اليورال هذا اللي راك فيه دابا. قلنا ريكوبيرينا اليورال ليماج، من بعد غادي نعرفو علاش غنحتاجو داك اليورال. من بعد غادي نكريي يعني بوست جديد كرييت. فبالنسبه للتايتل غادي يجيني من الريكويست تايتل، وعاد غادي نزيد لي الشون اخرين. قلنا التايتل، ومن بعد التايتل فعندي سلاج، ومن بعد السلاج غادي يكون هو غادي نجينيريوه بالفونكسيون اللي هي سلاج. كنعطيه تايتل. وعندي البادي اللي غادي يكون في الريكوست اللي هي البادي. وعندي فوتو
فوتو فغادي نعطي غير اليوريل اللي لها مع السميه ديال ليماج. فغادي نقول كيف قلنا اليوريل غيكون في الاندكس اللي هو 0، كنقول اندكس 0، كنكونكاتينيه مع الدوسي اللي هو ايماج، كنكونكاتينيه مع السميه ديال ليماج اللي هي النيم، اللي هي هاد النيم هذا، السميه ديال ليماج، السميه اللي عطيناها اللي هي هادي. من بعد اسيدي كنريكوبيريو اليوزر اي دي، اليوزر اي دي غادي يجينا حتى هو في الريكويست اللي هي يوزر فعل يوزر اي دي. اخر حاجه هي الكاتيجوري اي دي، غادي تجينا حتى هي كاتيجوري اي دي، غادي تجينا في الشون اللي نسميوه حتى هو كاتيجوري اي دي. من بعد فاش نكري هادشي غادي ندير ريتيرن ريسبونس، نريتورنيو جيسون ريسبونس اللي فيها ميساج. هاد الميساج هذا غيكون فيه ارتيكل اجوتي. دابا هادي الفونكسيون ديال لاجو ديال الارتيكل. دابا زدنا الفونكسيون ستور، شوف فين رحنا هنا، مزال الحال غادي نمشيو للاد بوست. دابا غادي نرجع للاد بوست. نرجعو للاد بوست. دابا خصنا نزيدو بعدا، نسيت مزدتش لوبجي في كيسميتو في لوبجي باش يتربطو معاه لي شون، فخصني نزيد بعدا لوبجي. فين راني في اد بوست هنايا في الريتورن، خصني نزيد التايتل اللي غنعطيه الفيد، نزيد البادي اللي غنعطيه الفيد، ونزيد الكاتيجوري اللي غنعطيها الفيد، وعاد نزيد حقا نسيت بانه خصنا نريكوبيري الكاتيجوري باش نافيشيوهم في السيليكت، نزيدو هاد الراي كاتيجوري، وغنزيد ليماج اللي غنعطيها النال. قبل بعدا اول حاجه خصنا نريكوبيري الكاتيجوري، خصنا نريكوبيريهم في كرييتد، يعني اون فوا يتشارجا الكومبوننت خصني نريكوبيري لي كاتيجوري. راه ديجا عندي الفونكسيون هنايا في كاتيجوريز بلا ما نحتاج انني نعاود نكتبها اكثر من مره. فغنجي غادي ندير هنايا نزها ونزيدها هنايا، يعني اون فوا غادي تشارجا لاباج لي كاتيجوري ديالي غادي يمشيو لي لهاد الكاتيجوري. وهنايا في السيليكت، فين هو السيليكت هنايا في الانبوت غادي نخدمو بv4. v4 هنا غادي نافيشيو لي كاتيجوري. قلنا v4 وغادي نريكوبيري الكاتيجوري ومعها الاندكس، غادي نقول in categories اللي هي الاري اللي زدنا. خلي هذا نحطوه لهنا. شنو عندي هنا شي حاجه ماهيش مازتها في بايند كي. دابا نزيدوه ولا نزيدوه دابا كاع كي، غادي نعطيو الاندكس. وهنايا في الاخر في لافيشاج غنافيشي كاتيجوري نيم، وغادي نزيد واحد الاوبسيون واحده اخرى اوبشن. هاد الاوبشن هادي فاليو ما غنعطيها والو، غنخلي هادي زي بلد يعني باش ما تسيليكسيوناش، وغنعطيها سيليكتد باش تكون هي اللي مسيليكسيونيها بار ديفو. غنقول فيي choisir une catégorie. فدابا غادي نشوفو شنو غيعطينا بعدا. خصنا لي كاتيجوري ديالنا يتافيشاو اون فوا نافيشيو المودال، فخصنا لي كاتيجوري ديالنا يتافيشاو. فإلا جيت كليكيت دابا على اجوتي غادي يعطيني لي كاتيجوري ديالي هنايا، وهنايا في choisir une catégorie. وهادو لي كاتيجوري
شنو دابا بقالي غير نربطهم مع لي شون ولا لي فاريابل اللي زدت هنايا. فغادي نزيد هنا الفي موديل ماشي هنايا، فين السيلكت، فين هو السيلكت، هو هذا. غادي نزيد قلنا الفي موديل، وفي الفي موديل غادي نعطيها كاتيجوري، يعني باش تكون مرتبطة مع الكاتيجوري. ونفس الشي في التايتل غادي نعطيها تايتل. وفي هنايا في الاخرى نعطي البادي، وهنايا غادي نعطي لا هنا بلا في موديل حيت ما كياخدش الموديل. هنا غنقول اون تشينج، يعني فاش نسيليكسيوني انا شي ايماج، يعني فاش نسيليكسيوني انا ليماج غادي فهاد اون تشينج. انا راني مشيت على رياكت، فاون تشينج بهكدا في اون تشينج، في اون تشينج هي هادي. وغادي نعطي السمية ديال واحد الميثود اللي بها غادي نريكوبيري ليماج اللي هي اون ايميج تشينج. هاد الميثود هادي غادي نزيدوها من بعد. شوف فين وصلنا هنا. فكنظن نوقف هنايا، نوقف هنا، ولا بلاتي كاع نزيدو بعدا داك الميثود اون تشينج. فمازال الوقت اون تشينج، فاحنا يعني راه مادام جيتي لهنا فراك ماشي مبتدئ، يعني خصك تكون عندك القابلية ديال انك تاخد يعني دي فيديو اللي هما فيهم اللي طوالين. فهاد اون تشينج غادي تاخد الايفنت اللي هو تشينج، وهاد الايفنت هذا غادي تكون فيه الفايلز. وهاد الفايلز هادو حيت حنا هنايا عندنا فيشي واحد غادي نريكوبيريو هاد الفايلز، غادي تكون هي الراي، غادي نريكوبيريو حنايا الفيشي زيرو اللي في الاندكس زيرو. فنقدروا نجيو لهنا غادي نديرو كونسول بوان لوغ هكذا، غنقولو اللي هو الايفنت بوان تارجت بوان فايلز، غنقولو دو زيرو. هنايا غادي نافيشيو حنايا الفايل زيرو، فغادي تكون هو السمية ديال ليماج ديالنا. وهنا غادي نقولو غير ديس بوان ايميج ايكالا هاد السمية هادي اللي هي السمية ديال ليماج. فإلا جينا دابا درنا اكتواليزي وجينا افيشينا هنايا زلنا شي كاتيجوري كما كانت، وهنايا لا بلاش غادي نجي نعزلو بعدا غير التصويره. نسيت حتى بلي راني غادي نصيفط لي دوني، فمازال ما غنصيفطو لا دوني لا والو، يعني نعزلو غير شي تصويره كما كانت من هنايا. الا عزلنا هاد بوتستراب هادي درناها هنايا، فغادي نجي للكونسول ديالي غادي نلقى الفايل هو هذا فيه النيم السميه ديال ليماج اللي هي bootstrap.png. وهنا فوقاش تموديفيات كدا كدا شي. فهذا دابا الفايل غادي يكون عندي في ليماج اللي هي هاد ليماج هادي اللي زدنا حنايا هنايا، هاد ليماج هادي. نقدروا هنايا باش ما يبقاش يعطينا، حيت الا شفتي فاش كان اكتواليزي هنايا الا درنا اكتواليزي فكيعطينا الاخر الفورم كتخرج فيد. نقدروا نديرو هنايا معرفتش واش يكون عندي لاكسي لهاد الكاتيجوريز ولا لا. anyway ماشي مشكل، نقدروا نزيدو داك فيي شوازيغ كدا شي ولا معليش صافي ماشي مشكل.
ديجا راه كاين تما في شوازيغ اون كاتيجوري. المهم قلنا ليماج كنريكوبيريوها. نوقف هنا، ربما نوقف هنا احسن، ونطلقوا في الجزء القادم فين غادي نصيفطوا لي دوني ديالنا لاباز دو دوني وناجوتيو اول بوست ديالنا.